سامسونج A73 5G هو يعتبر أعلى واحد في سلسلة ال A اللي بتصدرها سامسونج كل سنة. ولا أخفى عليكم رغم رخص الفئة دي إلا إن التليفون ده مفيد جدا لصناع محتويات زي التيك توك واليوتيوب والانستجرام. تابعوا معانا الحلقة دي لغاية النهاية عشان تعرفوا مواصفاته مميزاته وعيوبه، وتعرفوا كمان سعره سواء في السوق المحلي أو السوق العالمي. يلا بينا نتابع مع بعضينا ونشوف حلقتنا النهارده ونستعرض مع بعضينا التليفون سامسونج A73 5G. يلا بينا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. انا عارف ان في ناس كتيره جدا استعرضت التليفون اللي معانا النهارده، ولكن النهارده بستعرضه في عجاله، بقول لكم مواصفاته والحاجات البسيطه، الفرق اللي ما بينه وما بين الاي 53 عشان الناس اللي حابه تشتريه تبقى عارفه بالظبط ايه الفرق ما بين ده وما بين ده، خصوصا صناع المحتويات اللي زي التيك توك والانستجرام واليوتيوب اللي بتعتمد على الجوده وبتعتمد على الصوت وبتعتمد على خروج محتوى جيد للمشاهدين. يقدروا يفرقوا ما بين الاثنين ويقرروا يقدروا يشتروا انه واحد. تابعوا معانا الحلقه لغايه النهايه عشان تعرفوا سعر التليفون وتقدروا تعرفوا مميزاته وعيوبه. زي كل مره مش هنسى اوصيكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس صندوق الوصف اسفل الفيديو. انا سايب لكم اللينك بتاع جوميا عشان العيد بتاعها السنوي، عامله تخفيضات جامده جدا وخرافه. بصوا وخشوا على اللينك واشتروا معدات لو انتم محتاجينها، او حاجات او اي حاجه لو انتم محتاجينها من جوميا دعما للقناه. يلا بينا نستعرض مع بعضينا التليفون اللي معانا النهارده سامسونج جالاكسي A73 5G. يلا بينا. طيب مبدئيا كده التليفون اعلن عنه في 17 مارس 2022 واتطرح للبيع عالميا ومحليا في 22 ابريل من 22 او سنه 22. ابعاد التليفون 163.7 في 76.1 في 7.6 ملم. الوزن بتاعه 181 جرام، ويفرق دوت عن ال 53 ان هو اعلى شويه. بيستقبل شريحتين اتصال، او لو انت عايز تحط كارت ميموري فيبقى شريحه وكارت ميموري. مضاد للاتربه والميه بمعيار IP 67 لغايه 1 متر لمده 30 دقيقه. مواصفات الشاشه بتاعتها سوبر اموليد بلس، فرق عن 53 بيبقى سوبر اموليد بس، 120 هرتز، بيدعم لغايه النتس لغايه 800 نتس. مساحه الشاشه 6.7 وده برضو الفرق الثاني بينه وبين ال 53، وبقوه استحواذ 87.0%. ريزولوشن الشاشه 1080 في 2400 بقوه 393 PPI، فرق عن ال 53 ان 53 بيبقى 430 تقريبا PPI. طبقه الحمايه كورنينج جوريلا جلاس 5، الفريم من الالومنيوم والظهر من البلاستيك. بالنسبه للسيستم اللي هينزل معاه، هو نازل له سيستم اندرويد 12 بالواجهه 1 UI 4.1، بروسيسور كوالكوم سناب دراجون. دي تعتبر نقطه ضعف فيه لانه من المعتمديه بتاعته 6 نانومتر بمسمى 778 5G. زي ما احنا عارفين ان البروسيسور دوت ثماني النواه. بالنسبه للاربع انويه الاقويه بقوه 2.4 جيجا هرتز كيريو 670 ده المسمى بتاعها، والاربع انويه موفرين للطاقه بقوه 1.8 جيجا هرتز كيريو 670 وده المسمى بتاعها. بالنسبه للجي بي يو او وحده رسوميات ادرينو 642 ال. نيجي بالنسبه للكاميرات، هم اربع كاميرات. الكاميرا الرئيسيه الوايد او العريضه 108 ميجا بكسل فتحه عدسه 1.8 ودي اللي بتفرق عن ال 53 اقل شويه، 53 بيبقى 64 ميجا بايت. الكاميرا الثانيه الالترا وايد او الزاويه العريضه قوي دي 12 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.2، والكاميرا الماكرو 5 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4، والكاميرا الدبث او العمق والعزل 5 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4. بيدعم LED فلاش بيصور بانوراما والاتش دي ار،
اما بالنسبه للفيديو فبيدعم ال 4K بفريمات 30 فريم بير سكند. بالنسبه للكاميرا السيلفي 32 ميجا بايت، فتحه عدسه 2.2 ودي عريضه، بتدعم تصوير اتش دي ار وبتدعم تصوير ال 4K بفريم 30 فريم بير سكند بفارق عن ال 53 اللي بيدعم 1060. نيجي بالنسبه للاود سبيكر ستيريو من الاسفل ومن الاعلى، وللاسف ما بيدعمش تركيب الجاك 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي باحدث حاجه، البلوتوث 5.0 وده اقل من اللي موجود في الاي 53 بيبقى 5.1. جي بي اس موجوده، الان اف سي موجود حسب اعتمادا على السوق اللي بيتباع فيه، الراديو مش موجود، اليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسور، البصمه تحت الشاشه اوبتيكال. بالنسبه للبطاريه 5000 ملي امبير، معاه فاست تشارجنج 25 واط، ولكن ما بيتباعش معاه في العلبه، ولكن بيتباع باقصى قوه بيستحملها 25 واط، والادابتور دوت موجود بيتباع في توكيلات سامسونج. بينزل منه 3 الوان، الجراي او المايل للسواد شويه، والمنت اللي هو لونه اخضر ده الشيك، والابيض اللي هو الوايت. نيجي بالنسبه للسعر بتاعه، فهو مسعر ب $520، يعني تقريبا بالمصري حوالي بنتكلم في 9600 جنيه قبل الضرايب والجمارك. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه الحلقه بتاعتنا، وزي ما احنا شايفين ان السعر مناسب جدا وجميل، خصوصا للصفات او المواصفات اللي موجوده في التليفون الرائعه ديت، واللي بتستخدم من قبل صناع المحتوى بتوع التيك توك واليوتيوب والانستجرام، عشان يقدروا يطلعوا محتوى جيد وجميل، سواء في الصوره او جوده الصوت او الجوده بالعموم اللي بتستخدم في صناعه اي محتوى من المحتويات اللي ذكرناها قبل كده. مش هنسى افكركم زي كل مره، ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، وهنرد عليكم على طول. برضو صندوق الوصف ديسكريبشن سايب لكم اللينكات بتاعت جوميا، خشوا بصوا عليها وخدوا فكره واشتروا دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.